انا جيت. وحتى انا جيت. ولكن هاد المرة ماشي من دبي. جينا من قلب ابو ظبي. نهضركم علاش هاد المرة حنايا في ابو ظبي مع مجموعة مغاربة في الامارات في الدورة 13 للافطار السنوي، وهنا غادي نسول فاطمة شنو هما الانشطة اللي كديروها. كان التكريم ديال شخصيات مقيمة في الامارات، ومن بين هاد الانشطة اسيا كانت مسابقات، والناس اللي ربحوا خداو جوائز، وكذلك كانوا مسابقات ديال الاطفال. وسولنا الناس شنو كان الراي ديالهم في هاد الفعالية. اسيا، شنو رايك في المبادره؟ سيروا تخدموا، تصوروا مع الناس. غزالة تبارك الله، أنا دايما من المشاركين هنا ومن المتطوعين. صراحة هي فعالية زوينة، ماشي أول مرة كنحضر لها، هذه ثاني مرة. كل سنة كيحاولوا يديروا هذا التجمع اللي كيبين التضامن والاتحاد ديال الجالية المغربية المقيمه في الامارات. مبادرة جميلة وكل ما لها تتطور للأحسن، نناسب المغاربة ومتزوج مغربية وهذا شرف لنا. وسعادة السفير غادي يحضر معنا اول événement في دولة الامارات العربية المتحده، كنقولوا ليه مرحبا بك. وانتم قولوا لي في التعليق واش فايت لكم حضرتوا شي افطار بحال هذا ولا لا.